ممكن اتكلم معاك شوية؟ ممكن انام شوية وبعدين لما اصحى نتكلم. ما انت صاحي اهو. انا مش صاحي، انا نايم دلوقتي. لا صاحي، ولو دخلت نمت دلوقتي هتصحى تنزل على طول ومش هشوفك. أوه. ما بقيناش بنتكلم مع بعض يا ادم. عايزة ايه يا مريم؟ سيبيني انام شوية ولما اصحى نبقى نتكلم في اللي انت عايزاه. لا دلوقتي بقى. اوه عايزة ايه تقولي؟ طيب ها تتكلمي في ايه؟ في حالك يا ادم، في حالك. ماله حالي يا بنت الناس؟ انا كويس اهو، وانت اللي مبوظة حالي. انا؟ ليه؟ هو انا اللي كل يوم سهرانه للصبح؟ ده انت البيت بالنسبه لك بقى اوتيل، تيجي تنام فيه 3 ساعات تصحى تنزل على طول. ده انا ما بشوفكش. مش انت اللي قلت لي ان انا مش مكفي بيتي؟ فاديني بشتغل ليل نهار اهو وبرده مش عاجب. لا انا ما قلتش انك مش مكفي بيتك، بس انا عايزاك انت، عايزه اقعد معاك يا ادم. انا كنت مستحمله كل عيوبك وكل حاجه بتعملها فيا عشان الوقت اللي بنقضيه سوا اللي ما بقاش بيحصل دلوقتي. خلاص سيبيني انام دلوقتي ولما اصحى نبقى نتكلم. لا بقى مش هسيبك يا بنتي، انا مش سامعك اساسا، انا نايم. سيبيني انام شويه ولما نصحى نبقى نتنيل نتكلم. لا مش هسيبك بقى، ده انت حتى ما بقتش بتشوف ابنك ولا بتلعب معاه. ده لما بيشوفك بيجري منك، بيتعامل معاك زي الغريب كده. كويس افرحي بيه، واذا كان عاجبك مش عاجبك اشربي من البحر يا مريم. لا بقى مش عاجبني، مش كفايه منظرك قدامي وانت راجع بتتطوح زي المساطيل؟ انت بقيتي قله الادب بقى. انا كمان اتكلم معاكي. بقولك عايز انام. ايه الغباء ده؟ ايه الغباء ده؟ عيش تقرف.